أهلا بكم. فلاديمير بوتين اتولد 7 أكتوبر 1952 في لينينغراد، روسيا الاتحادية الاشتراكية السوفيتية، تدعى الآن سانت بطرسبرغ، روسيا، وهو الأصغر من بين 3 أطفال. كان جده فلاديمير بوتين طباخا شخصيا للينين وجوزيف ستالين. سبقت ولادة بوتين وفاة شقيقين فيكتور وألبرت، ولد في منتصف الثلاثينيات. توفى ألبرتو في طفولته، وتوفى فيكتور بسبب مرض الخناق، وهو مرض الجهاز التنفسي العلوي بسبب بكتيريا الخناق، أثناء حصار القوات الألمانية النازية على لينينغراد في الحرب العالمية الثانية. كانت والدة بوتين عاملة في مصنع، وكان والده مجندا في البحرية السوفيتية. خدم في أسطول الغواصات في وقت مبكر من الحرب العالمية الثانية. خدم والده في كتيبة التدمير التابعة للمفوضية الشعبية للشؤون الداخلية في وقت لاحق، ثم تم نقله إلى الجيش النظامي وأصيب بجروح بالغة عام 1942. وعندما عاد إلى القرية رأى شاحنة كبيرة مليئة بالجثث التي قصفها العدو، وشاهد في الشاحنة حذاء كان قد أهداه لزوجته، وسرعان ما صار نحوها، وبالفعل كانت هي. ثم أخذها ووجد أنها ما زالت تتنفس، وتم نقلها إلى المستشفى وتم إعادتها للحياة، وأنجبت فلاديمير بوتين، إحدى أقوى الشخصيات في العالم في الوقت الحالي. قتلت جدة بوتين على يد المحتلين الألمان عام 1941، واختفى عمامه على الجبهة الشرقية خلال الحرب العالمية الثانية. في 1 سبتمبر 1960 بدأ بوتين في المدرسة في مدينة باسكوفلين بالقرب من منزله، وفي سن 12 بدأ في ممارسة السامبو والجودو في أوقات فراغه. كان يستمتع بقراءة مقالات ماركس ولينين. درس بوتين اللغة الألمانية في مدرسة سانت بطرسبرغ الثانوية. درس القانون في جامعة لينينغراد وتخرج في عام 1975. وعام 1975 انضم بوتين إلى لجنة أمن الدولة، وتم تدريبه في لينينغراد. بعد التدريب عمل في المديرية الثانية، وهي مكافحة التجسس، قبل أن يتم نقله إلى المديرية الأولى، حيث يقوم بمراقبة الأجانب والمسؤولين في القنصليات الأجنبية في لينينغراد. وفي سبتمبر 1984 تم إرسال بوتين إلى موسكو لمزيد من التدريبات. ومن عام 1985 إلى عام 1990 عمل جاسوسا في ألمانيا الشرقية مستخدما هوية مترجم. عمل بوتين في المخابرات السوفيتية لمدة 16 عام، وارتقى إلى رتبة ملازم أول قبل أن يستقيل عام 1991. قال بوتين أنه استقال من المخابرات السوفيتية عام 1991 بعد الانقلاب على ميخائيل غورباتشوف، لأنه لا يوافق على ما حدث ولا يريد أن يكون جزءا من المخابرات في الإدارة الجديدة. بدأ بوتين السياسة في أوائل التسعينات عندما عمل كأحد كبار مساعدي سوبيتشاك عمدة سانت بطرسبرغ إنذاك، والذي كان قبل ذلك أحد أساتذة بوتين في الجامعة. في 28 يوليو 1991 أصبح رئيسا للجنة العلاقات الخارجية في مكتب العمدة، حيث كان مسؤولا عن تعزيزات العلاقات الدولية والاستثمارات الأجنبية. ومن عام 1994 حتى عام 1996 شغل بوتين عدة مناصب سياسية وحكومية أخرى في سانت بطرسبرغ. وعام 1996 خسر سوبيتشاك محاولاته لإعادة انتخابه مرة أخرى في مدينة سانت بطرسبرغ، واستقال بوتين الذي كان قد قاد الحملة الانتخابية، واستقال من منصبه في إدارة المدينة. انتقل بوتين إلى موسكو وعين نائب لرئيس قسم إدارة الممتلكات الرئاسية. شغل هذا المنصب حتى مارس 1997. وعام 1997 دخل بوتين الكريملين كمدير لوكالة الأمن الفيدرالي FSB، وهي الوكالة الرئيسية التي حلت محل الKGB، وسرعان ما تم تعيينه رئيسا للوزارة. وعام 1999 تم تعيين بوتين واحد من 3 نواب أول لرئيس الوزراء. وفي وقت لاحق من ذلك اليوم تم تعيينه رئيسا وزراء بالإنابة لحكومة الاتحاد السوفيتي من قبل الرئيس يلسين، كما أعلن يلسين عن رغبته في رؤية بوتين خليفة له. وفي 16 أغسطس وافق مجلس الدوما على تعيين بوتين رئيسا للوزراء بأغلبية 233 صوتا مقابل 84 صوت، وامتنع 17 صوت عن التصويت، مما جعل بوتين خامس رئيس وزراء لروسيا في أقل من 18 شهرا. عندما تم تعيينه توقع القليلون أن يستمر بوتين لكونه غير معروف تقريبا لعامة الناس، وكان يتم النظر إليه في البداية على أنه من الموالين ليلسين. لم يختار بوتين الوزراء بنفسه، فقد حددت الإدارة الرئيسية حكومته. وفي ليلة رأس السنة عام 1999 تنحى الرئيس الروسي السابق بوريس يلسين عن منصبه، وعين بوتين رئيسا بالإنابة، ومكث بوتين في السلطة من ذلك الحين.
ثم أصبح بوتين رئيس وزراء بين عامي 2008 و2012، حيث كان ممنوعا بموجب الدستور الروسي من تولي فترة رئاسة ثالثة. وعاد بوتين إلى سدة الحكم من خلال الفوز في الانتخابات عام 2012 بأكثر من 66% من الأصوات، وسط اتهامات بحدوث عمليات تزوير شابة الاقتراع. أعاد بوتين العروض العسكرية التي كانت تتم خلال الحقبة السوفيتية، وبدأت صور يلتسن في الظهور مرة أخرى بعد إن كانت محظورة. توترت العلاقات بين روسيا وأوكرانيا، وتدخلت موسكو في الحرب الأهلية السورية لدعم الرئيس السوري بشار الأسد، أثارت من جديد شكوك الغرب تجاه بوتين. وكانت برودة العلاقات بين الطرفين تحاكي تلك التي اتسمت بها خلال الحرب الباردة في القرن العشرين، باستثناء العلاقات بين واشنطن وموسكو خلال فترة رئاسة ترامب الذي أعرب علنا عن إعجابه بنظيره الروسي. أما الرئيس الأمريكي بايدن فقد وصف بوتين بأنه قاتل. وصف بوتين انهيار الاتحاد السوفيتي بأنه أكبر كارثة جيوسياسية خلال القرن العشرين، ومنذ عام 1997 انتقد مرارا توسع الناتو نحو الحدود الروسية. شعبية بوتين بين المواطنين الروس الأكبر سنا أكبر بكثير مقارنة بشعبيته بين الشباب، فالأجيال الشابة التي نشأت في عهده يبدو أن الكثير منهم متعطش للتغيير. الآلاف من الشباب الروس تظاهروا في يناير 2021 في مختلف أنحاء البلاد تأييدا لنافالني المعارض اللدود لبوتين الذي اعتقل فور عودته من برلين. اشتهر نافالني بفتح الفساد المستشري في البلاد، ووصف حزب روسيا الموحدة الذي ينتمي إليه بوتين بأنه حزب المحتلين واللصوص. وكانت المظاهرات هي الأضخم التي تشهدها روسيا في الأعوام السابقة. قامت الشرطة بقمعها واحتجاز الآلاف من الأشخاص. تم اعتقال نافالني الذي يقبح حاليا في السجون في وضع صحي سيء على خلفية قضية اختلاس قديمة، ما أثار جدلا وأحدث شرخا آخر في العلاقات بين بوتين والغرب. وفي أغسطس 2021 كاد نافالني أن يلقي حتفه في هجوم بمادة الأعصاب السامة، والذي حملت الحكومات الغربية مسؤوليتها بشكل مباشر بجهاز الأمن الفيدرالي FSB التابع لبوتين، وهي نفس المادة المستخدمة في تسميم عميل الاستخبارات الروسي سيرغاي سكريبال وابنته يوليا في انجلترا عام 2018. ونفى بوتين أن تكون له أي صلة باغتيال عميل الاستخبارات الروسي أو أي من المعارضين السياسيون البارزون. حاشية الرئيس الروسي عبارة عن نخبة من كبار الأثرياء، ويعتقد أنه هو نفسه يمتلك ثورة طائلة. ونجح بوتين في إبعاد شؤونه العائلية والمالية عن الأضواء. تهيمن النعرة الوطنية المتوافقة مع تصورات بوتين على وسائل الإعلام الروسية التي تتسم تغطيتها بتأييد الرئيس فقط. وخلال فترتين الرئاسة الأولى والثانية أدى دخل روسيا الكبير من النفط والغاز اللذين يشكلان صادرات روسيا الرئيسية لتقوية مركز بوتين. تحسنت الظروف المعيشية لأغلبية المواطنين الروس، لكن الثمن برأي الكثيرين كان تآكل الديمقراطية. لكن منذ الأزمة المالية التي شهدها العالم عام 2008 عانى الاقتصاد الروسي من الضعف والركود، ثم تدهور أسعار النفط في السنوات القليلة الماضية. فقدت روسيا الكثير من الاستثمارات الأجنبية، وفقدت مليارات الدولارات بسبب هروب رؤوس الأموال. يحضر بوتين بانتظام الشعائر الدينية للكنيسة الأرثوذكسية. يتسم حكم الرئيس بوتين بالقومية الروسية المحافظة، كما يحظى بتأييد الكنيسة الأرثوذكسية. وفور توليه السلطة عاقب بوتين على تهميش الشخصيات الليبرالية، وعاد ما كان يستبدلهم بحلفاء أقوياء له أو محايدين لا يخالفونه الرأي.